عندك الحلاقم او الم الحنجره او الكحه. اليوم جبت لكم وصفه سحريه وفي نفس الوقت اقتصاديه دقه ببطله. غادي تاخذوا واحد البصله وغادي تقشروها وغادي تجيبوا شي حكاكه وتحكوها مزيان بحال هكذا، وغادي تصفيوها. غادي تاخذوا الماء ديالها وغادي تزيدوها واحد نص حامضه وواحد شويه ديال العسل الحر وغادي تميكسيوهم مزيان بحال هاد الطريقه هادي. وهنا غادي يكون المشروب ديالنا هو هذا. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، الناس اللي كيضرهم اللوزتين اولا الحلاقم غادي يشربوا السائل وغادي يديروا الطريقه ديال الغرغره وغادي يرجعوا السائل على برا. اما بالنسبه للناس اللي عندهم الكحه اولا الرواح غادي يشربوا 2 معالق صغار قبل الفطور و2 معالق قبل الغداء و2 معالق قبل العشاء لمده ديال يومين. وكنواعدك في مده ديال يومين غادي ترجع لي كومونتير وغادي تشكرني. وصفه مجربه مليون في المية، جربوها وتفكروني. وكنتحداكم مازال الا مشيتوا عند شي طبيب او استعملتوا شي دواء استافد من هذا الفيديو وفيد به الناس اللي عزاز عليك، باش اي واحد شاف على يديك يرحم لك والديك. والسلام عليكم.